Bonjour tout le monde, on se retrouve Inch'Allah اليوم مع فيديو جديدة. إذا كنتو مازال ماشي أبوني، أول حاجة ديروها هي تمشيو تابوناو وتبارطاجيو لي فيديو إلا عجبكم بيان سور. وإلا كنتو أبوني هاد لا فيديو ديدي ليكم تعجبكم. سي كونسيرنون لي لانش بوكس. هاد النهار نهار الحد، وأنا ديما مولفة نهار الحد جو بلانيفي فيه لي غوبا ديال لا سيمين، و اوسي كنطيب فيه كيلكو غوبا لي يسهلوا لينا هكا ديبي د لا سيمين، جونغ 2 3 ولا بع. anyway اليوم قلت علاش لا جو بارطاج با معكم هذيك دوك لي روسيت اللي انا مولفه كنديرهم، واللي زعما كيصدقوا ليا وشي حاجه دو ديفيرون، ماشي غير داكشي لو كوتيديان اللي مولفين كنطيبوه. اليوم وجدت لكم ثلاثه، دائما كنغلط في الحساب، ثلاثه ديال لي روسيت. هما دي روسيت لي صحيين بنان ياكلهم كبير وصغير سون سوسي، و لو بلوز امبورطون ما تاخذوش وقت بزاف. يعني بحال قلتو غوسيت وحده تقدر في البريباراسيون تاخذ منكم 10 دقائق، ومن بعد ديروها طيب وصافي، زعما ما تبقاوش تابعينها. وهذا اللي بغيت نقول لكم سي كو هاد لي روسيت سون اكيليبري، دونك فيهم خضره، يعني فيهم لي مينيرو لي فيتامين الماء اللي تحتاجو لو كور ديالنا، وفيهم بيان سور لي بروتيين بلا ما نساوهم. انا نعطيكم لي روسيت ديالي، و اون فونكسيون ديال لو بيزوان ديالكم فوز ادابتي. يعني الا بغيتو واحد لو غان ديال لا ماس، يعني بغيتو تزيدوا في لو بوا، دونك خصكم تزيدوا لي بروتيين، تزيدوا الكاربس وديكشي. الا بغيتو انكم تنقصوا في لو بوا، سي مون كا دايوغ، تحاولوا انكم تنقصوا مثلا في مثلا بطاطا، ما تاكلوش بزاف خبز، باغي. لا روسيت الاولى غادي تكون ديال الحوت في الفران، وغنديروا معاه بطاطا اللي هي مقطعه فحال هكا، وبنفس السايز او بنفس لا فورم، يعني لا طاي، غنقطعوا حتى القرعه الحمراء. كيف ما كنعرفوا الحوت الابيض فريمون زوين. انا هنا عندي المغلون، حيدت ليه القشره ديالته اون فات، نقيته مزياناتو. انا شنو بغيت نعطيكم هنايا هاد المره، واحد الماريناد اللي هي مختلفه، اللي اون ميم طون غادي نخدموها بور الحوت وبور الخضره، وغندخلوها للفران. بور هاد لا ماريناد غادي نحتاجو الزبده مذوبه، انا ذوبتها ديجا. بون العبار ديال الزبده تيبقى على حساب شحال دايرين ديال الحوت وشحال دايرين ديال الخضره. فوالا. غنديرو ماريناد اللي غتكفيهم بجوج. غنزيدو زيت البلديه، نزيد لي زارب دو بروفانس. على حساب شحال واش تعجبكم ولا لا. اذا كان عندكم ازير طري تيجي زوين بزاف، مي انا ما عنديش. غنزيد تومه بودر بحال هكا. وهنايا هنا كيبقى ان شوا انكم تزيدوا الشرموله ديال الحوت. بغيتو تزيدوها سي بيان، ما بغيتوش تزيدوها حتى هي ماشي مشكل، زعما ما كاينش فرق كبير زعما. فوالا. وغنخلط هاد لا ماريناد. وشنو بقى ليا نزيد فيها؟ غنزيد فيها الحامض. الحامض غنزيد زست ديال الحامض، وغنزيد حتى لو جو ديال الحامض. غناخد حامضه وغنحكها، وغنزيد لو زست ديالها هنايا. الحامض حكوه ماشي حتى تدخلوا في القشره البيضاء، باسكو هي كتعطي المروره هذيك القشره، جوست تحكوا الصفرة وصافي. وغنزيدوا عليها هاد لا ماريناد هادي. انا غنخدم يديا بوغ ميكسي هاد الخضره هادي مع لا ماريناد. ابخي انا سكو جو بريفير هنايا سي كو ملحه وبزار ما نزيدهمش في لا ماريناد. ما عرفتش علاش تيعجبني نزيدو هكا زعما فوق ديريكتومون فوق الخضره والحوت. الحوت كيف ما قلت لكم يطيب قبل من الخضره، الا طاب لكم ما فيها باس تحيدوا وتخليو الخضره تكمل طياب. الا سمعتوا طق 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 ديال الفران، سي كو دخلت لا روسيت الاولى طيب. هنايا عندي عدس اللي هو مسلوق، هذا عدس بلدي مسلوق. العدس شنو لاستوس ديالو باش تسلقوه؟ كديروه في الماء سخون، وفي بلوتو في الماء بارد، وكطلع عليه الغليه ومليحه، شويه ديال المليحه. الا خديتو كاس ديال العدس غضربوه في 5 وغديروه هامه. ليدي شنو هي؟ سي كو نوعو، يعني جونغ حنا كاملين تنعرفو نطيبو العدس عادي، مي زعما كوم سالاد سي سا لاستوس. زعما بغيت نعطيكم شي حاجه اللي هي ديفيرونت في هاد الغوبا هادي، اللي هي سالاد ديال لي لانشي اولا ديال العدس. فوالا. عندي هنايا الثومه. الوغ
الثومه هنايا غادي نزيدها على خيزو اللي قطعته صغير، ولا تقدروا تحكوه باغي. وهنايا اللي بصله اللي هي حتى هي مقطعه صغيره فريمون رقيقه بزاف. لي زارف دو بروفانس باغي غادي ناخذ مليحه نديرها. البزار حتى هو لحقاش تعجبني لو غو ديال الكمون مع العدس. ندير هذا الشيء مع زويته بلديه. النار ديروها شويه ناقصه باش هكا ياخذوا وقتهم وحقهم في الطياب، وغادي نحركوهم وابخي غادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم. كما قلت لكم العدس ديجا طايب، دونك ما يحتاجش انه يطيب، جوست باش ياخذ ديك النسمه ديال الخضره وديال زيت بلديه. فوالا هاد لي شو اللي قطعناهم غنزيدو عليهم العدس اللي درناه مع لي كاروت. هنايا بغيت نوريكم واحد الفرomage اللي هو الفرomage فيتا. هذا كنت خديته من بيم، دونك كانوا دايرين فيه بروموسيون اي فريمون جي كراكي. زوين بزيت العود ديجا مكتوبه فيه لويل دوليف فيرج، وزوين فيه هكا لي زيرب المهم بيان ايبيسي وهذا. دونك كنزيدو في لي سالاد، دايوغ راه اصلا ما بقاش ليا، دونك كنزيدو في هاد لا سالاد. الفرomage يجي معاه زوين. الا ما كانش عندكم هاد الفرomage هذا تقدروا تزيدوا اي فرomage، يعني فرomage لا فاش كيري مثلا تقطعوا دي كوب، اولا مثلا ادم، ولا اي فرomage اللي تديروا فوق لي بيتزا وديكشي تا تقطعوه ديروه. المهم فوزافي لو شو. pour la marinade ديال البولي غنخدم باغي لي زارف دو بروفانس، ثومه بودر كاري اولا الكوري، مليحه، بزار، سكينجبير، موطارد على لونسيان، الحامض. غادي نزيدو عليها الزيت البلديه. دونك انا عندي هاد الطريفات، سينون vous pouvez choisir اي حاجه بغيتو. عندي هنايا السدر وعندي فخد. هادو هما المطاب غنحيدهم اون فاكارد في نفس المقله باش نديرو لي زانغريديون الاخرين. دونك في نفس المقله نديرو بصله، نديرو فلفله اللي قطعناها ديجا، وغادي نخليوهم زعما يطيحوا شويه. غنزيدو عليهم شويه ديال الملحه، حطيت شويه فلفله وبصله، غنزيدو اللوبيا خضراء. المهم حنا كندير ان جو ديال فريز افوكا بانان، وغنزيد عليه الخيار حقاش جاني الجوع مازال ما تغديتش باش نسالي لا فيديو. دونك غنكملوا هنايا. دونك هادو مول ما دخلهم طياب شي شويه غنزيد عليهم انا الكينوا. دونك الكينوا هي بحال الرز، بحال لي بات كومبليت وديكشي. الكينوا فيها لي بروتين طالعين وما تتغلطش. دونك بالنسبه للناس اللي كيديروا ريجيم دائما كنقولها لكم، جو فو كونساي انكم ديروها. الا بغيتوا لا مارك ديال الكينوا اللي كناخذها من جرين فيلاج، راه ديجا بوستيتها لكم سور انستغرام، اللي بغى يمشي ياخذها. دونك هذه زوينه. الوغ شنو الا ما كانش عندكم الكينوا ما كاين حتى شي مشكل، تقدروا تاخذوا بلاصه الرز لي بات. دونك سكو فولي كاب واحد قد هذا، ابخي على حساب لي مونبر د لا فامي. دونك حنايا بوغ نو هذا راه مزيان. دونك الكينوا غادي نخليوها في شويه واحد 20 سكوند كتشحر مع هذا الخليط هذا، ونوريكم شنو غنديروا ليها. اون فوا دازت 20 سكوند اللي قلت لكم كتشحر فيها هادشي، غادي نزيدو بنفس القياس اللي درنا ديال الكينوا 2 المرات ديال الماء، وهي جينيرالمون يسوفي واحد 15 مينوت باش طيب. فوالا هادو هما لي غوبا 3. هكا تيجي الغوبا ديال الدجاج مع الكينوا و لوبيا خضراء وفلفله وداكشي. دونك كينوا او بولي سوبر غورمون زوين بنين. هادو هو الحوت ديالنا اللي درناه بزبيده وبازير ولا زاف دو بروفانس. وهنايا ديك قرعه وبطاطا فريمون تيتعسلوا. الا ما قدكمش هذاك لو نومبر ديال الزبده اللي درناه هنايا تقدروا تزيدوا شويه ديال الزيت بلديه ابري. هذه هي لا سالاد ديال لي لونتي ولي شو، كتجي رائعه. جو فو كونساي انكم تجربوها، وإلا جربتوا اي حاجه من هادشي ما تنساوش انكم تخليو ليا لا فوتو سور انستغرام، صيفطوا ليا ميساج هكا باش نعرف كي جربتوا هاد لي ريسيت وكي عجبوكم. الا عجبتكم اوسي هاد لو تيب ديال لا فيديو، دونك نيزيتي با انكم تخليو ليا ان كومونتير باش نعرف هكا. و جو فو دون زعما بلوس
اقتراحات كومسا على لانش بوكس وديك الشيء اللي تجيو معكم الخدمه اولا للدراري الصغار. دونك مازال عندي اقتراحات بزاف و جو كونت سور فو الا كان عجبكم هذا لو دومين هذا. دونك نيزيتي با انكم تقولوها ليا. اي فوالا دونك بصحه وراحه.